أسعد الله أوقاتكم أعزائنا المستمعين. معكم أنا ندى إبراهيم في حلقة جديدة من برنامجنا قراءة في كتاب. في حلقة هذا اليوم سنتناول كتاب بعنوان أيها العقل من رآك للكاتب والمؤلف عبد الله القصيمي، وعدد صفحات هذا الكتاب 34 صفحة. في هذا الكتاب يتناول المؤلف عبد الله القصيمي عددا من المحاور والتساؤلات الملحة والتي سنجيب عنها ونسلط الضوء عليها، ولكن بعد هذا الفاصل. مرحبا بكم أعزائي المستمعين. بداية يقال عن هذا الكتاب أنه صراخ يقول كل شيء ولا يقول شيء، ويخاطب الجميع ولا يخاطب أحدا. إنه الوجه والقفا، ثائر ومتلائم، ملتزم وغير ملتزم، بريء وفتاك، مسكون بشحنة الاحتجاج، متناقض ومنطقين، شعري وعقلاني، معتم وصاف، كأنه الرمل وقطر المطر. في بداية هذا الكتاب يقول الكاتب أو المؤلف أن احتمالات ثورة المغامر ضد الحاكم الفاضل أقوى من احتمالات ثورته ضد الحاكم الشرير، إذ أننا قد نجرؤ على اصطياد الحيوان الفاضل أكثر من جرأتنا على اصطياد الحيوان المفترس، حيث إذا كان الفساد لا يقتل فكيف يقتل النقد؟ يقول الكاتب هنا: لو كان نبي مصابا بالبرص بعث إلى قوم من البرص لكانت الإصابة بهذا الداء شرطا من شروط الإيمان بالله، حيث أن المؤمنين بالله وبالأديان يصنعون مقاله نهر عن الهنود إنهم يعبدون البقر ولا يفعلون له ما يجب، ولو أنهم أعطوا البقر ما يريد ولم يعبدوها لكان احترامهم لها أفضل. إنهم يتصورون الله قيصرا أو زعيما ضالا ينشرح صدره للنفاق وقصائد الامتداح ويفقد بذلك وقاره، حيث يوضح الكاتب أن الإله في كل افتراضاته هو سلوك لا ذات فقط، فإذا لم يوجد سلوك إله فلن توجد ذات إله. لقد وجدنا فأردنا وجودنا، ثم وضعنا له تفسيرا عقليا وأدبيا. إننا نحب حياتنا وأنفسنا بقدر ما نستطيع، لا بقدر ما نعرف. إننا لم نعرف شيئا. إنه لا يوجد منطق في أن نخلق المرض كي نتعالج منه، أن نسقط في البئر كي نناضل للخروج منها، وليست حياة الإنسان في كل أساليبها ومستوياتها سوى سقوط في البئر ثم محاولة الخروج منها. إن جميع ما يفعله البشر ليس إلا علاجا لغلطة وجودهم. إن الإنسان هو وحده الذي تحدث عن الآلهة ودعا إلى الإيمان بها. في نقطة أخرى يقول الكاتب: إن ما يصنعه الإنسان هو أعظم من الإنسان. إن أفكاره ومثله وعقائده هي دائما وفي التاريخ كله أطيب وأنظف وأزكى منه، مع أنه خالقها. كم هو غير منطقي أن يكون المخلوق أعظم من الخالق، ثم لا يستطيع هذا المخلوق الكبير أن يغير خالقه الصغير. ما أعظم أن يصنع الإنسان نفسه بالأسلوب الذي يصنع به حضارته وأدواتها، حيث كانت عبقرية الإنسان أن يخلق الأشياء على نموذج نقائصه، لا أن يخلق نفسه على نموذج نظرية مثالية ليصبح بلا نقائص، ليصبح شيئا فوق نفسه. في نقطة أخرى يطرح الكاتب التساؤل التالي:
كيف يستوعب العقل البشري أن الآلهة تغضب على الذين يضحكون ويفرحون وترضى عمن يحزنون ويبكون؟ إن أهل الأديان يريدون تحويل التاريخ كله إلى مبكى بعد أن حولوه إلى معبد. لقد ابتكروا خصائص الرجال ليفقدوهم كل طموح إلى الحرية والتمرد والاستقلال والمقاومة، ليفقدوا حوافز المجد والغضب للكرامة عند فقدانهم الرغبة الجنسية. إن الشهوات هي التي تغير الأفكار وهي التي تخلقها. عواطفنا هي التي تحكم عواطفنا، وشهواتنا هي التي تحمينا من شهواتنا. عندما نشعر بفقدان الحماس لشهواتنا تفقد عقولنا كذلك نشاطها. إن الفضيلة ليست شيئا غير الشهوة. إن محاولة الحصول على الفضائل بإضعاف الشهوات كمحاولة الحصول على الشيء بإعدامه، كمحاولة تقوية الرؤية بفقع العين. إن الله لم يخلق هذه الدنيا وهذا الكون إلا بحثا عن السعادة لنفسه، حيث أن الاستقامة والأخلاق نوع من الفن، شهوة وقدرة وإرادة وموهبة وذكاء وظروف تتلقى ذلك وتتعامل معه تلونه بلا قداسة أو نبوة. إن الأخلاق عند الإنسان وحكمه على الأخلاق يتبدلان بتبدل وضعه الاجتماعي أو حالته النفسية أو صحته. إن أي اختلال في إحدى غدده أو كبده يغير شعوره وتصوره وتفكيره واستجاباته الأخلاقية، حيث أن الضعفاء يتصورون الأخلاق على غير ما يتصورها الأقوياء. فمثلا الذين لا يجيدون الابتسام قد ينتهون إلى تشريع البكاء والدعوة إليه كعبادة. إن صفات آلهة الإنسان موجودة في ذات الإنسان لا في ذات الآلهة، حيث أننا لا نستطيع أن نخرج من عبودية شهوة أو نرد طغيان شهوة إلا بشهوة أقوى. ما أكثر المؤمنين الذين يرتكبون جميع ما يستطيعون من معاصٍ معتمدين على التوبة في آخر المطاف، أو معتمدين على سعة المغفرة. إن أي عقيدة لها تأثير على سلوكنا بقدر ما تستجيب لشهواتنا. إن الله لا يريد أن نكون وحدنا مؤمنين ويكون غيرنا كافرين. يفعلونهم الشهوات والعبقرية المحرمة والإبداع والحياة، ونفعل نحن الفضائل للموت والطاعة والخوف. يفعلونهم الحضارة ونفعل نحن المواعظ والأنبياء. حيث أنه لا يولد موقف الإنسان معه، كل إنسان يولد بلا موقف، حيث يصنع موقفه تحت عدد لا حصر له من الاحتمالات الحمقاء. نحن نسمي بطلا كل من لم يجد الفرصة ليكون نذلا. الأخلاقي هو من يصدق مرة ليكذب عشرات المرات. ما أسخف الحياة لو كنا لا نفكر ولا نعتقد إلا ما نفعله. إن الذين يفعلون الصواب لا يفعلونه لأنهم يحترمون المنطق، كذلك الذين يفعلون الخطأ لا يفعلونه لأنهم يحترمون المنطق. ليست الحضارة أو الأخلاق أو فقدها منطقا أو فقدا لمنطق، إنما قدرة أو فقد للقدرة. ليس أعظم الناس إبداعا وحضارة وأخلاقا هم أعظمهم منطقا. حينما نشتبك في مناقشات ومبارزات جدلية لا نستعمل في الحقيقة عقولنا، وإنما نستعمل أعصابنا وتوتراتنا، أيدينا من بعيد. إن من يقاتل بعقله إنما هو يقاتل بيديه اللتين أخفاهما وراء كلماته. إنك إذا استعملت منطقك ضد إنسان فإنك تريد أن تقتله أو تسبه أو تهزمه، ولست تريد أن تعلمه. إنك حين ذاك شاتم لا معلم. إن الإنسان لا يفكر أو يناقش ليخلق حالة، بل ليشرح حالته. إننا لا نستمع إلى من يفكر أو يناقش لنتعلم منه أو لنفصح عما نسمع، ولكن لندافع عن حالة نحياها أو نتمناها أو نريدها. فأنا أفكر لأني أحيا، ولا أحيا لأنني أفكر. أفكارنا دائما تعبير عنا ولسنا تعبيرا عنها. في زاوية أخرى يقول الكاتب:
أن جميع المفكرين المؤمنين يرون أن الفكرة التي يجدونها مبثوثة في هذا الوجود هي أعظم البراهين، وهي وحدها البرهان الدال على وجود الخالق المفكر المدبر لخلقه بالفكر والمنطق الأزلي. إنهم يرون أن الكون وجد وانتظم وبقي بالفكرة وبها يبقى، وهم بذلك يعتقدون أن الفكرة سابقة الوجود، لأن الوجود قد كان بها ولم تكن هي به. إذن محتوم أن الفكرة أبو الوجود، فلا شيء إذن فوقه ولا شيء محرم عليه. نحن لا نستطيع أن نفكر أو نضع قوانين منطقية من غير وجود مادي نأخذ منه منطقنا وأفكارنا ونعكسها عليه ونحسبها به. فالمنطق والتفكير هما حركة المادة، هما حساب هذه الحركة، بل لا وجود لمنطق ولا تفكير، وإنما توجد مادة لها خصائص. إن إحساسنا بهذه الخصائص المادية هو ما نسميه منطقا أو فكرة أو قصدا مدبرا. فافتراض وجود فكرة خارج المادة كافتراض مثال خارج مادة. المنطق يعرف بالحقيقة، لكن الحقيقة لا تعرف بالمنطق، حيث أن منطق الإنسان هو منطق الإرادة كما ينبغي، أما منطق الكون فهو منطق الشيء كما هو. القيود الفكرية ضرورة لكل مجتمع، إنها ضرورة وليست فضيلة. يقول الكاتب أن الإيمان بالله يلوث الله، إن الإيمان بالله يلوث الله ويسقط الكون والإنسان. أما الإيمان بالكون والإنسان فإنه يسقط الله، وأما الإيمان بالله والكون والإنسان فإنه يحقر الإيمان والذكاء. إننا لا نجد حتى اليوم ذلك الذي جرأ على الاستمساك برأيه أو موقفه إذا كان يعيش في احتمال موت أو عذاب. إننا جميعا أبطال إذا كانت البطولة تعني في حسابنا الربح والشهرة. ليس البطل هو الذي يدخل معارك لا نهاية لها مع الخصوم، وليس من يخترع الخصوم اختراعا. البطل هو الذي يكسب الحياة والحرية للإنسان، وإذا استطاع ذلك بلا خصوم ولا خصومة كان هذا هو النصر الذي تهتف له النجوم. البطولة تصدر عن عقل متفوق آمن بأفكار متفوقة، وليس في الوجود كله قوة أقوى من قوة الفكرة العظيمة. في نقطة أخرى يقول الكاتب: ما أسهل الاقتناع بالفكرة التي تجعلنا فضلاء أمام أنفسنا وأمام مجتمعاتنا، وتجعلنا مع ذلك موعودين بأفضل الفرص والحظوظ مع إعفائنا من تكاليف كينونتنا. فقد ظل البشر في أكثر عصورهم يشترون الكذب بالحرية والراحة بالحقيقة، يشترون الإيمان بالذكاء. إن الحديث هو استجابة لحاجة المتحدث لا لحاجة المستمع. لو كان البشر لا يتحدثون إلا حين يكون الحديث يعني شيئا أو وسيلة إلى شيء لظلوا أكثر أوقاتهم صامتين، ولما وجد كل هذا التراث الهائل من الكتب والتعاليم والأديان. إن من أشد العقوبات قسوة أن يمنع الإنسان من الحديث الذي لا يفيد، حيث أن القيمة النفسية للحديث هي في أنه جهاز من أجهزة التصريف لانفعالاتنا الأليمة التي تتجمع في داخلنا بسبب هذا التصادم المستمر بين إرادتنا وقدراتنا. إن الحديث عملية صراخ تعبر عن الضيق والألم والعصبية والهياج النفسي. إن المحروم جنسيا يتحدث أكثر من المرتوي جنسيا. إن الأنبياء وأتباعهم لا يحب أي منهم الآخر، وإنما يغتسل كل منهم فوق الآخر. إن أي نبي يريد أن يغتسل فوق الذين يدعوهم إلى الإيمان، وإن أي مؤمن إنما يريد أن يغتسل فوق النبي الذي يؤمن به. إن البشر حتى اليوم لم يجدوا وسيلة يجعلون بها الإنسان العام في عمله إنسانا عاما في حوافزه وأهدافه ومستوياته. إنه لا يوجد من يطيع الشيطان لو عرف أنه شيطان، ولا يوجد من يعصى النبي لو عرف أنه النبي. إن إلهك العنيف المتوتر هو إرادتك العنيفة المتوترة، وإن إلهك المتسامح هو إرادتك المتسامحة. الناس يطلبون المعرفة والحق يوم يريدونهما، وحين تكون المعرفة ضد الإرادة فلن تجد من يطلبها أو يرضى عنها.
يقول الكاتب أن كل انتصاراتي أن أخفف بعض آلامي التي صنعها كوني موجودا. فالحياة تشبه من وضع في قدميه قيدا ذا عقد كثيرة، ليكون كل عمله واهتمامه أن يحاول فك هذه العقد، وكلما حل عقدة تقوم مقامها أخرى. عندها يشعر باللذة وبأنه انتصر. أية لذة وأي انتصار إن كان كل لذة وكل انتصار لا يعنيان سوى زوال الألم وزوال مضايقة، أي زوال الوجود. إن البشر في جميع كينوناتهم لا يساوون أكثر من وجودهم، ثم مقاومتهم لوجودهم بما يسمونه حضارة ونشاطا متعدد الكينونات والأساليب. الحياة خصم دائم للنزاهة والنظافة. إنه لو خيرت بأن أضحي بذاتي أو بالإنسانية كلها لاخترت بلا تردد التضحية بالإنسانية. إن القيمة هي دائما عين الضرورة. إنه لولا الضرورة لما كانت لأي شيء قيمة. التشاؤم والتفاؤل كما أنهما ليسا حالة فكرية فهما كذلك ليسا حالة نفسية، إنهما حالة جسم مستوى صحة. موقفنا من الكون متغير لتغير وعينا له، ووعينا له متغير لتغير قدرتنا عليه. ولا يمكن أن تتغير حركتنا نحو الشيء ثم لا يتغير تفسيرنا له. الارتباط بالشيء يتحول إلى إحساس ثم إلى فكرة، وهذا هو الذي يصنع كل نشاطنا العقلي. والإيمان هو حاصل التناقض بين إرادتنا ووجودنا. العقيدة غير المتغيرة ميتة، لأن الحياة تغير دائم، والذي لا يغير عقيدته هو إنسان يحيا بلا عقيدة. الذي يقول قاتلك دفاعا عن الله أو عن الحرية أو عن النظام والعدل إنما يعني الدفاع عن أسلوب من الحياة قد رتب مصالحه عليه. الزنديق هو الذي يخالف في أمور لا دليل على اليقين فيها. عقائد الإنسان ومثله التي آمن بها حينما كان يروعه خسوف القمر لا يمكن أن تظل هي عقائده ومثله بعد أن أصبح يصنع الأقمار ويغزو الفضاء. من يعلم ولا يستطيع يتعذب أكثر ممن لا يعلم ولا يستطيع. إن الإنسان لا يريد المعرفة التي تعذب إرادته، وهو يفضل أن يكون مغفلا سعيدا على أن يكون ذكيا معذبا، حيث أن أسباب الإيمان بالخرافة موجودة في أنفسنا لا في الخرافة نفسها. وجماهيرنا حولت آلهتها وهمومها إلى آلهة وشياطين لتتعبد لها وتلعنها. إنك قد تؤمن بالعقيدة أو المذهب أو الإله أو الزعيم لتجعله مسؤولا عن عاهاتك وذنوبك. فالمؤمنون قوم يلوثون ويتهمون من يؤمنون به بحجة تقديسه. ليس بين الموجودات كلها من يصنع الخرافة ويصدقها أو يعيشها غير الإنسان الذي هو وحده صانع الحضارة وصانع العبقرية وهادم الخرافة. الإيمان بالخرافة كالإيمان بالحقيقة، كلاهما صادر عن أقوى وأخلد ما فينا. إنهما معا من تدبير الحياة لنفسها. إن فراغاتنا بحاجة إلى الإملاء. إننا نتعلم من الكاهن حين نكون أصغر منه، فإذا أصبحنا أكبر منه شنقناه وطردناه. الناس لا ينقسمون إلى ضعفاء لأنهم مؤمنون بالأوهام، وإلى أقوياء لأنهم مؤمنون بالحقائق. إنهم ينقسمون إلى أقوياء لأنهم أقوياء، وإلى ضعفاء لأنهم ضعفاء. إن العقيدة هي اللغة التي يتكلم بها ضعفهم أو قوتهم. فالإرادة لا تخضع للعقيدة، بل العقيدة تخضع للإرادة. الإرادة تخلق العقيدة. فالغباء مثل الخبز، غذاء يومي للجماعات لا تستطيع أن تعيش بدونه، والذكاء لا يعيش إلا في ضجيج هذا الغباء. إن احتياج أرقى الناس إلى الخرافات أعظم من احتياج أدناهم، فالدولة العظيمة تحرسها دائما خرافات عظيمة. في ختام هذا الكتاب يقول المؤلف:
عبد الله القصيمي إن أبلغ صور العبادة في معناها النفسي ليست إلا حركة تعبيرية، إنها في أحسن حالاتها نوع من الرقص والغناء والدوران حول الذات. فهل الإيمان والعقائد أن تسلب إنسانا بصره ثم تعاقبه إذا لم يرى، وأن تعطي آخر بصرا قويا ثم تكافئه لأنه بصره قوي؟ لقد تحدث الناس عن الخالق كثيرا لكنهم لم يؤمنوا به خالقا، لهذا ظلوا يملكون بعض العقل وحسب، ظلوا يمارسون حياتهم بكل وحشية لأنهم لم يؤمنوا به خالقا مهما تحدثوا عنه خالقا. أعزائي المستمعين، وصلنا إلى ختام حلقتنا من برنامجنا قراءة في كتاب لهذا الأسبوع، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة وكتاب جديد، متمنين لكم دوام الصحة والعافية.